السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام. في البداية بنذكركم بالصلاة على حبيبنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الصين تكشف عن اختراع جديد، طائرة مجنحة لنقل الركاب أسرع من الصوت، وموعد إطلاقها رسميا. كشفت شركة صينية النقاب عن خطتها لبناء طائرة تفوق سرعتها سرعة الصوت، وقادرة على الطيران بين بكين ونيويورك في غضون ساعة. وقالت الشركة الصينية أنها تطور صاروخا مجنحا من أجل النقل من نقطة إلى نقطة عالي السرعة، ويكون أرخص في الاستخدام من الصواريخ التي تحمل الأقمار الصناعية، وأسرع من الطائرات التقليدية. ووفقا لوسائل إعلام صينية، فإن الصاروخ المجنح صمم ليطير بسرعة مذهلة تبلغ 7000 ميل في الساعة. ويشار إلى أنه من المقرر أن تبدأ الاختبارات العام المقبل، ويأمل الفريق أن يكون الصاروخ المجنح جاهزا للطيران دون طاقم بحلول عام 2024، فيما يخطط أن تكون أول رحلة مأهولة له في عام 2025. نشرت الشركة مقطعا لفيديو يصور الطائرة وهي تنفصل عن جناحيها، مدعومة بصواريخ بعد إقلاعها قبل أن تستمر في الوصول إلى وجهتها. وفي هذه الأثناء يهبط الجناح والمعززات مرة أخرى على منصة الإطلاق، وعند وصولها إلى وجهتها ستهبط الطائرة باستخدام 3 أرجل تنفتح من الخلف. تفتخر الشركة بأن الطائرة ستكون قادرة على ربط نيويورك بالعاصمة الصينية في غضون ساعة واحدة فقط. أظهرت الرحلات التجريبية أن الصاروخ الأم يمكنه الإقلاع والهبوط على الأرض بنجاح، مع إجراء اختبارات على الطائرة كاملة في السنوات القادمة. يشار إلى أن الطائرة تفوق في سرعتها سرعة الصوت، هي من بين خطط الصين عالية التقنية، مع استمرار البلاد في ضخ مبالغ كبيرة من الأموال والموارد في هذا القطاع. يحتوي النموذج الأولي للطائرة على زوج من الأجنحة مماثلة لتلك الخاصة بطائرة كونكورد. آه، أظهرت الشركة على موقعها فيديو تصويري للطائرة وهي تسافر من الصين إلى وجهتها في دبي، حيث تهبط عموديا بنجاح ويغادرها الركاب. يشير الفيديو إلى أن الإصدار المستقبلي قد يكون قادرا على التحرك بشكل أسرع، حيث يكمل رحلته رحلة تبلغ 4300 ميل في غضون ساعة تقريبا. شكرا جزيلا، دمتم في أمان الله.